نحكي لك في ال principe نتاع الحياه، انت في دولة مسلمة normalement. باهي، انت في دولة مسلمة وانت تعرف اللي ثم غيرة الراجل وثم الراجل هنا وثم الدين وثم ربي سبحانه اللي هو فضلكم علينا احنا واعطاكم faveur كبير على الرجال، اللي هو ردك امنا اللي جابتنا وربتنا، اللي هو ردك الاخت الحنينه، واللي هو اللي ردك المراة اللي تملى للدار وتشبعنا حنان. انت يعطيك ربي عافيك. شوف ثم كلمه. فيها ايضا برشا دعوات للرفق بالمرأة. عافيك هو الراجل ربي نهيه باش ما يمس ورفقا بالقوارير. باهي، انت ربي سبحانه كي قال لك راك ناقص عقل ودين، راي ماكش مهبوله ولا معناها كافره. بمعنى اخر. بمعنى اخر اللي هو اللي انت ناقصه عقل، اللي انت تخمم بالعاطفه، اعطيك العاطفة اكثر منه. ناقصه دين اللي ربي ثم حاجات عافيهم عليك في وقت معين من الشهر. شفت ربي سبحانه كيفاش رافق بيكم وانتم ما كمش رافقين برواحكم.